بسم الله الرحمن الرحيم القوي المتين وبه نستعين. السلام عليكم خواتاتي. جيت خواتاتي نقول لكم كما تشاهدوا في هذا الإضاءة الملونة هذه درتها بالعاني برك خواتاتي. ساعات والله نحس تنحي كي نديرها تنحي لي شوية الزعاف والقلقه. المهم هذه شريتها عن طريق الانترنت خواتاتي. المهم لا علينا، ربي ينور حياتنا وينور لنا ديننا ودنيتنا يا ربي. المهم خواتاتي جيت نقول لكم بلي وصلت القناة تاعي ل1000 مشترك في ماي 2025 خواتاتي. خطراش جيت نقول لكم خطراه نتوما احق بالمعلومه. وصلت القناة نتاعنا 1000 مشترك في ماي 2025 خواتاتي، ودرت فيديو في هذاك الوقت، درت كي شغل اكراميه منها لولادي ومنها ليكم تشوفوها عن طريق نتوما تشوفوا الورد وتديو الدعاء. دعيت لكم وشكرتكم، وانايا هاني كيما نقولوا حنا. الساعة المشكل اني كنت في هذيك الوقت كي درتها من وراها يظهر لي بعد صرا لي مشكل. المهم صرا لي مشكل بكاني وما زلت نبكي حتى لدرك، وصرا لي مش وفرحه ثاني. المهم هاكم تعرفوا حنا بني ادم، قال لك اذا مسه الخير، اذا مسه الضر ما اذا مسه الخير مانع، واذا مسه الشر جزوع. لا ما غلطتش اني، ما نعرف اني حافظتها وممكن غلطت فيها ما نعرف. المهم ماكم على بالك في الهضرة هذه. المهم احنا دائما بني ادم يحب الخير اكثر من الشر، هكا مخلوق، والخير اكيد الخير مليح بصح كي يكون فيه. المهم هكا بعد، المهم خير فرحني واذى وبلا بكاني. المهم ربي يغفر لنا ان شاء الله. لازم normalement نكونوا اقوياء ونكونوا عندنا صبر ونكونوا دائما نلجؤوا ربي، راكم تعرفوا الام وخلاص. المهم خواتاتي قلت لكم بهذاك الظرف ما نسيت ما بارطاجيتش الفيديو، درته ما بارطاجيتوش. درك نشارك معكم لقطات برك للمصداقيه تاع الكلام. والله عطيت لكم، ماني قلت لكم نقول لكم واش كاين، مانيش تاع كذب ولا تاع كيما نقولوا ربي يعافينا. الكذاب كذاب موش مليح عند ربي، ما يقبلوش. تما الكذابين تما منافقين في الدرك الاسفل من النار. ربي الله لا تخلينا جعلنا صادقين حتى قال اللهم احينا مسلمين وامتنا مسلمين، امين يا رب العالمين. المهم خواتاتي قلت لك درنا الفيديو باش نعاود ندير نعاود نزيد نجدد الكلام تاعي، انه اللي هضرته في الفيديو السابق اللي ما بارطاجيتوش نعطيكم منه لقطات برك. خواتاتي درت الفيديو باش نشكر خواتاتي شكر جزيل لخواتاتي قناة المشتركة تاع قناة ام نوفل الجزائرية الحرة. خواتاتي الاولى نشكركم شكر كبير خلاص، ودعيت لكم ونزيد ندعي لكم. دعيت لكم في هذيك الوقت، دعيت لكم في رمضان تاع شهر 2025، دعيت لكم في رمضان هذاك، تفكرت نتفكر كي ندعي لكم كيما ندعي لنفسي دعيت لكم. علاه اخواتاتي، وزدت دعيت لكم كي درت الفيديو، وبقيت ساعة ساعة كي نتفكر ندعي لكم. علاه قولوا لي علاه كيفاه تدعي وما زالت الدنيا بخير، هيك ما زالت الدنيا بخير. وانا استجابة وتطبيقا لحديث الرسول صلى الله عليه وسلم اللي هضر فيه على هذا ما جزاء الاحسان الا الاحسان، والرسول صلى الله عليه وسلم قال لك الخير داويه بالخير، قول لكم خير الناس عدوا ولا ردوا. المهم هذه هضره ما تاع حكم تاع شعبويه. وثاني قال الرسول صلى الله عليه وسلم في واحد الحديث اني نسيته. المهم الحديث هذا واش المعنى تاعو، يقول اللي دار فيكم خير لازم تردوا له الخير. ماش نقولوا ساعدك بمليون تروح تديروا مليون، لا، في يوم ما عطاك ربي وعدتي لاباس عليه ترد له مليون عادي ولا اكثر منه، ولا ما عندكش رد له شات 50,000، رد له 20,000. بالمعنى نعطيكم زعما تقريب. قال له اذا كراك كيما نقولوا دار فيك واحد خير كيما كرمك اكرمه، هكا الدين تاعنا يقول ما جزاء الاحسان الا الاحسان. والحديث اللي قلت لكم ثاني خواتاتي تاع اللي قال فيه الرسول اذا كان كرمك دار فيكم واحد خير اكرموه بواش تقدروا، بواش تقدروا، واذا كان ما قدرتوش ادعوا له، ادعوا له حتى تحسوا انكم وفيتوا ذاك الخير. فهمتوا؟ ادعوا له حتى تحسوا انكم وفيتوا هذاك الخير. لذا خواتاتي انايا استجابة لتطبيق لحديث الرسول واللي القدوة تاع الرسول صلى الله عليه وسلم، وانا من الناس اللي يدير فيا واحد خير. ولو ذرة ما ننساهش، حتى ولو راني بعيدة وما تعاملتش معاه، كي نتفكر الخير تاعو ندعيلو، نتفكر ندعيلو. هذا أضعف الإيمان ويقر فيا الخير. المهم خواتاتي قلت لكم استجابة وطاعة لحديث الرسول، تطبيق لواش قال الرسول صلى الله عليه وسلم. دعيت لكم خواتاتي بظهر الغيب وقاعدة ندعي لكم، ودرك راني نشكر في خواتاتي الاولى محتوايا ما عجبكمش ما كنتوش تشتركوا. محتوايا نظيف بسيط عفوي صادق بكل إخلاص. للأسف خانتني خواتاتي صحتي، وخانتني ظروفي، هي اللي خلتني هك، خلتني شوية متراجعة ومن ووصلت ل1000 مشترك خواتاتي في presque اني مدة. normalement وصلتها بكري بكري، كون جيت يعني كيما عوايدي نوصلها بكري الحمد لله، لكني للأسف وصلتها متأخرة. وإنما معليش نقولوا الحمد لله، من ديما نحمدوا ربي ونشكروه. قلت لكم خواتاتي نشكركم بزاف بزاف، دعيت لكم وندعي لكم، والدعاء راهو يوصلكم، خطراها ممكن الهدية ما توصلكمش، مش ما توصلكمش، توصل دركا ما بقاش حاجة ما توصلش، وانما الظروف تاع الانسان والاخر ما يقدرش يهدي المشتركات تاعو كامل، ما يقدرش يهديهم. ربما يكون في يوم ما تتغير ظروفه مثلا المادية، قادر كل مرة يهز كوطه كوطه حتى يكرم المشتركات تاعو ويثم ويسقي بذور الخير. خطراها كي تكرم العبد اللي كرمك ودار تسمى سقيتي بذور الخير، تنبت وتفعفع كيما نقول. اما اللي يخزي راهو يقتل في الخير وما ينجحش الخير، والخير لا قتلتي الخير صعيب الحال. لازم الخير يبقى ديما في الأمة تاع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. قلت لكم كل كانت الظروف للإنسان التوصيل كان كل ولو يدير كيما نقولوا ولو بالعدد. المهم لا علينا، لا خلانا ربي حيين ما دريناش، ربما راح تتغير الظروف ويكون الإنسان في وقت في ظرف زي راح إن شاء الله يحاول يوفي بواش قدر، يوفي الخير تاع العباد بواش قدر. قلت لكم اخواتاتي نشكركم شكر جزيل، وربي ان شاء الله، ربي ان شاء الله يحقق لكم جميع الاماني نتاعكم. ربي ان شاء الله كيما نقولوا حنا ينور بصيرتكم، وربي ان شاء الله يحفظكم بحفظه الكريم. خواتاتي كامل، خواتاتي بالعائلة تاعكم باقاربكم بكل، الجميع من اللي اختارت قناتي واشتركت فيها وخيرتها وتتابعها وتشوفها، ربي يحفظكم. وش هو ملاحظة برك خواتاتي، التعليقات ناقصه بزاف والاعجاب. حاولوا خواتاتي توما شجعوني، انني مريضه، اخي قلت لكم مريضه، عندي اكتئاب وعندي امراض اخرى وعندي تعب مزمن وامور، وعندي امراض مناعية. كما قلت لكم خواتاتي ابتسامة في وجه اخي صدقه. كل ربما نتوما بالتعليقات تاعكم والاعجاب راح تعاونوني نفسيا في النفسية نتاعي وفي صحتي، وانا كيف كيف راني ندعي لخواتاتي ورانا نشاركوا مع بعضنا في كل المعلومات وفي كل النصائح وش نقدروا ما نبخلوش. المهم خواتاتي الدعاء راهو يوصلكم اكيد، ما كانش منها ما يوصلش، وانما الامور الاخرى المادية ان شاء الله في يوم ما حتى تكبر القناة قباله بربي ان شاء الله. انا من الناس صدقوني اللي كريمة، من الناس امراة كريمة، او الناس اللي تعرفني عن قربي على بالها فيا شكون، واللي في القناة اللي شاف الفيديو تاعي ويعرفني يقول عليا واش يعرف بصدقه، بصدق، مش ممكن كاينه ناس تعلق تعليقات تاع انتقام. والاخر اللي كنت درت في الفيديو اللي فات اللي بارطاجيتو اللي قلت كان نديرو راه هذا. المهم خواتاتي الدعاء يوصلكم، وانا ندعي لكم بصدق وبنية طيبة. ربي يحفظكم بحفظه الكريم، ربي يستركم، ربي يرزقكم، ربي ان شاء الله اللي عنده اي امنية ربي يحققها له، امنية تاع دين، عباده، حج، عمره، عبادات، اعمال صالحه، ربي يعاونكم عليها يا ربي. وامور الدنيا مثلا تجارة، مشاريع، سكن، عمل، زواج، تاثيث، مجوهرات، مرض، وخاصة اللي مرضى ان شاء الله ربي يشفيكم يا ربي شفاء تام لا يغادر سقم. رب الناس اذهب البأس واشفي وانت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. المهم اخواتاتي ربي ان شاء الله يحقق لكم جميع الامنيات نتاعكم. وحتى الرجال اللي يتفرجوني كيف كيف. انا اختار القناة دايرين مع حنا نساء في نساء، وانما راهو حتى الرجال راهم يشاهدوا، من حقهم يشاهدوا كما نقولوا، حتى هما يستفادوا من تدبيره، من طبخ، من تحفيز، من نصيحة، كله كما نقولوا حنا كامل نستفادوا من بعضنا. المهم خاوتي اخواتاتي، ربي يحفظكم كما قلت لكم بحفظه الكريم، وربي ينجح لكم وليداتكم، وربي يرزقكم بر ابنائكم خاصة هذه، وربي يصلح لكم ذريتكم، خاطر الذرية راهي عاد دركا صعيبة بزاف، الولاد تاع درك صعاب، وربي يهديهم ان شاء الله، وربي يصلحهم. واللي عندها مسجون ربي ان شاء الله يصلح رايه، ولا كان منحرف ربي يصلح رايه ويطلق سراحه. واللي مسكين مظلوم في السجن ربي ان شاء الله ينصرك اخويا ولا اختي، ربي كل مظلوم في السجن يا ربي في هذا شعبان يا ربي ارفع عليه، ارفع عليه يا ربي، فرج عليه. واي مظلوم إن كان يا ربي اشفيه، اي مظلوم اشفيه وانصره. كي نقولوا مظلوم على بالنا من الظلم تاع الظلم من جهات اخرى. اللهم يا ربي كل مظلوم وفي السجن او مظلومة انصره واجعل له من لدنك سلطان ناصر. المهم اخواتاتي، واش راح نقول لكم، نتبادلوا الخير في بيناتنا ونتبادلوا الانس اخواتاتي. التعليقات تاعك ما تزيد، وقالت لي والله المرة هذه الطبيبة قالت لي علاه ما درتيش قناة مدام كيما نروح عند ال contrôle، قالت لي قلت لها راني مدايره بصح وشي وقت المرض هذا منعني وهكا وهكا والظروف. قالت لي لا، قالت لي القناة راح تعاونك مع انت اجتماعية، قالت لي وزدتي ولتي التزمت العزلة من مده ملتزمة وشي وزدت 2026 ما زدت قفلت بزاف، بيبان تجيب لي الاذى قفلتها من اقرب الناس، بعد من اقرب الناس، ومن بعد ربما تجي فرصة نحكي لكم كلش. المهم قالت لي مالا ديري قناة خير، قلت لها راني عندي، قالت لي مالا رجعي ليها انشطي، تلقاي المتابعات اللي معاك، كاين واحدة المهم تجيبي معاهم الوقت، تعمري ال vide نتاعك بالخير، هاكي تنصحي كيما تقولي، ولا تنعتي تدبيره ولا حاجة ولا نصيحة، ولا تهضري على موضوع ربما قيس الفئات اخرى تفاجي على روحك وهما يفاجئوا عليهم كي يسمعوا. قالت لي المهم هذا هو، قالت لي الخير يتبادل كيما هكا، وكيما نقولوا وحنا نمدوا الخير لبعضنا، وربي يحفظنا بحفظه الكريم جميعا. المهم خواتاتي انا نعطيكم لقطات من الفيديو اللي قلت لكم اللي درته في ماي، في يظهر لي بداية ماي ولا أواخر، أو بداية ما أواخر ماي ولا بداية جوان، والله ما شفيت خواتاتي. المهم درك نعطي لكم لقطات تشوفوها في ال portable اللي سجلت فيه. ها المهم خواتاتي ادعيوا لي وانا ندعي لكم، وانا دعيت لكم ربي يحفظكم، ودعيوا لي وانسونا خواتاتي ونوانسوكم. هذه الدنيا. واذا كان المهم كما نقولوا حنا، اللي مريض ربي يشفيه، واللي مسكين، قدر عليه ربي، حضر الاجل تاعو، ندعيو لخواتاتي ربي يرحمه، واللي فقد كش ما فقد عزيز عليه من المشتركات تاعي ربي ان شاء الله يصبره، وربي يربط على قلبه بالصبر والايمان، وربي يعوضه خير، خاطر الدنيا فيها كلش. واللي مريض ومكتئب ربي ان شاء الله يشرح صدره ويسر امره ويفرحه، وان شاء الله يرزقه افراح اللي تزيل عليه الهموم كامل. اللهم امين يا رب العالمين. خواتاتي كانت لي اسباب وظروف يعلمها الله، اسباب وظروف منها المفرحه ومنها المحزنه. دائما نقولوا الحمد لله والشكر لله على بيده الخير وهو على كل شيء قدير. خواتاتي جيت لكم بهذا الإكرامية وبهذا الشكر لكل المتتبعات والمتتبعات تاعي والمشتركين والمشتركات قناة أم نوف الجزائرية الحرة، وهذا بمناسبة وصولي إلى 1000 مشترك، إلى 1000 مشترك أو متابع أو متابعة لقناتي. جيت خواتاتي نشكركم جميعا، نشكر كل المشتركات لقناة أم نوف الجزائرية الحرة. جيت نقول لكم شكرا جزيلا على وفائكم لقناتي واختياركم لقناتي. جيت نشكركم خواتاتي وندعي لكم دعوة خير، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. وأنا جيت نشكر خواتاتي ونقول لكم ربي يجازيكم كل خير، ربي يحفظكم، ربي يحقق لكم جميع الأمنيات نتاعكم. اللي تمناوها، اي امنية كانت في خاطركم ربي يحققها لكم ان شاء الله مهما كانت هذه الامنية. هذا هو خواتاتي الفيديو اللي درته، قلت لكم ما بارطاجيتوش، نسيت. ها هي الصفحة اللي صورتها، ها هي تاع عندها مده، قلت لك 2025 لدرك والله لا زدت مانيش مطلعه. المهم درك عندي شوية وراه زادوا لحقوا مشتركات اخرين، ربي يحفظهم، مرحبا بهم كامل، بالقديم القديم القدم ربي يحفظهم ويسترهم، وجدد مرحبا بك في القناة، يدوم التواصل بيناتنا خواتاتي. وش راح نقول خواتاتي، لازم نتبادلوا مع بعضانا ونوقفوا مع بعضانا، احنا نساء ومام رجال. خواتاتي نوقفوا مع بعضانا. راح ننصحكم برك نصيحة لخواتاتي باللي القنوات هذم كما قلت لكم نديفوليو نفاجيو على مع بعضانا، باللي مداير القناة راهو يفاجي، صدقوني بزاف بزاف داروها على اساس الوحدة والاجر والاستفادة. كاين ناس منها تستفيد مساكن، كاينين اللي ما لحقوش واللي ارامل ومطلقات المهم حتى هما يعاونوا فيها في رواحكم. شوفوا خواتاتي، شوفوا كما قلت لكم، ولا من تصدق بشق تمر، تصدقوا له بشق تمر، اسمعوا مليح، ولا تحقرن من المعروف شيء، وابتسامه في وجه اخيك صدقه. بمعنى قصدي راح نقول لكم من هذا كي تعودوا تتابعوا في فيديو تشاهدوا فيه، خاصة المحتوى نظيف، المحتوى نظيف، المهم المحتوى مهما كان اي محتوى نظيف، بقى كما نقولوا محتوى عالي مشهور ومحتوى متوسط وبسيط، كامل خواتاتي كي تتفرجوا. نعطي نصيحة لخواتاتي وخواتي الرجال، واش خاسرين نتايا تتفرج، تبع في قناة معينة ولا قنوات معينين، كي تدخلوا خواتاتي ما تبخلوش بالاعجاب، علاه ما تبخلوش بال j'aime والتعليق وال partage، علاه خواتاتي بهذا راكم تعاونوا في الناس. نتيا كي قاعدة حلي حتى نتيا قناة اختي، عاوني روحك، حل خويا قناة ولا موقع يكون محتواه نظيف يرضي ربي، حل اي محتوى، نصيحة، طبخ، ديكور، المهم حرفه، اي محتوى. كما قلت لك تحقيرنا من المعروف شيء، ما حليتيش محتوى، ما درتيش، ما حليتيش، تبع في فيديوهات، كي تحكي فوت عليك فيديو اعجاب بالتوفيق شكرا، عندك تعليق طيب قولوا، ما عندكش ما تقولش الكلمات التجرح. راني نشوف في ناس بزاف يديروا كلمات تجرح، راهو كل كلام كتيبة تكتبوها خواتاتي، شوف خاصة المحتوى اللي يكون مليح، كل كلام تهضروه تكتبوه ولا تديروا اعجاب ولا تبارطاجيو، لا بارطاجيتو الخير راهو تديو الاجر، درتو الاعجاب الحاجة محتوى مليح تديو الاجر، درتو التعليق المحتوى مليح تديو الاجر. اما تساهموا في هذاك مثلا واحد ولا القصص هذيك ولا الشكاوي اللي يحطوها في ساعات يحطونا يعرضوا قصص في صراتك وذاك داروا وتداو عليه ظلموه، بصح بين الحق والباطل اخواتاتي او شبر ما حضرنا ما شفنا، لا درنا اعجاب ودرنا تعليق ودرنا سما شاركنا شهدنا الزور، هو ممكن او زور ولا درا لا كان كيما نقولوا ما نعرفش، قال لك يوم القيامة والله تبعت واحد الداعية قال لك يوم القيامة كيما درك كي شغل هو زور وانت ايدتيه بالتعليق وبالاعجاب راك راح تديتي ذنوب، شتي على الزور ما لا ما عنده ما داك الله يعلم. حاجة واحدة قول ربي يهدي ما خلق، ما دير اعجاب. اما المحتوى كيكون والله نصيحة ما فهمتيش انصح، قال خوتي ربي يصلح الظلم واش مليح، لكن مظلوم ربي ينصرك ولا ظالم ربي يهديك والله ياخذ فيك الحق كما يقولوا البعض. اما نديروا الاعجاب، يعني نقطة حساسة بزاف خواتاتي هذه اللي بغيت نكملها معاكم، نديروا اعجاب وتعليق على موضوع وحنا ما نعلموش الخبايا تاعو، لا ما ديروش. موضوع واضح، محتويات نظيفة عادية، ديروا اعجاب تعليق partage تديو حسنات خواتاتي ويبارك لكم ربي بنيه. نتوما كي ديروا بنيه الصدقة، بنيه كيما نقولوا هذيك التعليق يلقاو واحد التعليق طيب مليح. وشوفي ثاني تعليقات تاع البعض من الغاشي، يعني تعليقات اقسم بالله تقلق، إيه وعلاه درتي هكا، وتعليقات كي شغل سب وشتم normal وما تصلاحش اخواتاتي. علاه؟ خليو يقولك دع الخلق للخالق. لا وحده مسكينه دير في محتوى، وحده تجي تقول لها على حاجة تافهة تعلق لها عليها تخزيها. خليو انصحي بطريقة تكون ظريفة الا كانت تقدري. المهم اني الموضوع هذا ماني كنت راح ندير فيديو وحده، ماشي هو، قلت خلي نلحقوا مع الفيديو مادام هدرت. بارطاجيو خواتاتي، تديو حسنات، طلعوا ال moral لصاحب القناة، يعجب له الحال ويزيد ينشط، كي يعجب له الحال النفسية تاعو ترتاح، نتوما بعد تديو الاجر. قال لك خير شكون اللي ما كانش قد اللي يدخل فرحه على اخوه المؤمن، تدخل فرحه على اخوك المسلم باعجاب، كلمة طيبه، partage، ونتعاونوا كامل ونفرح، انتم تفرحوا وحنا نفرحوا. وان شاء الله بهذه الاعمال ربما كنت قالك لا تحقرنا من المعروف شيء، ربما بهذيك الاعجاب اللي درتيه ولا التعليق هذاك ولا ال partage تنويه انت بعد كي شغل تنويه صدقه وتنويه لا يحلك به باب، يحلك ربي به باب ما تلقاش تقول تحير، تقول انا كيف واش درت حتى هو هذاك التعليق اللي درتيه وهذاك ال partage اللي نويتي به الاجر والعباده. المهم خواتاتي، كاينين فيها ناس محتاجه، مريضه مساكن، كاينه ناس مرضى، même خدامين ما لحقوش، عندهم ولادهم مرضى، عندهم même كريديات، وكاينين الارامل المساكن اللي ما عندهمش شكون غير هذيك القناة اللي تقوت بها روحها، وكاين ثاني الرجال اللي ما عندهمش مساكن، وكاين هذوك اللي مرضى معوقين. انا صدقوني كي نلقى ذوك اللي والله jamais بخلت، jamais بخلت، ديما اعجاب، تعليق، خاصة الاعجاب، ديما الاعجاب والتعليق ما نبخلش. الا وشي هو هذه تاع اللي قلت لكم عليها، نوصيكم عليها بزاف، ما تايدوش كي تعودوا ما تعلموش بالقصص، ما ديروش. خطره قال كي دير مثلا اعجاب وتعليق على موضوع فيه شر، قال لك صافي راح يشوفوه الناس كامل ويطلع ويشوفوه الناس الكل، وكي ما ديرش تما ما يديرش العبد خطره ما يعلمش، ما يديرش ما يعلمش. اما المواضيع المليحه هكا كيما نقولوا نصيحه، واحد فرح بحاجة ولا واحد يعاون العبد خوه ما يبخلش، يا خي باطل بلاش. انت قاعد تتفرج ولا انت قاعدة تتفرجي تفرجي، عاوني، علاه تبخلي؟ ونصيحة ثاني، مش نصيحه، كاينه ناس تعرفك مليح ولا اقارب، والله العظيم حرت فيهم، هذه حاجة بلاش يا اخي بلاش. وعلاه هذا هو تقولوا احنا ملاح وتقولوا وين كنتوا ولا احنا خسرنا دراهم معاك، خسرنا معاكم دراهم وخسرنا معاكم وقت وخسرنا معاكم صحة، خاطراه بالنية صافيين، وانتم حاجة بلاش ما ديروهاش، ما كان والو. قال له ربي يخلف على الشجرة ما يخلفش على يقصها، وحنا مشينا بالنية بربي ان شاء الله ربي ما يخيبناش، بربي ما يخيبناش. هذا هو، ما كان احنا ملاح ما كان والو. بزاف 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 والله، سواء في القناة هذه ولا في كيف عندي كيما نقولوا في الفيسبوك ثاني وقت تلقى منا الاغراب منه مني كومونتيو، وشوية زملاء وحباب وناس تعرفك اطارات كبيرة تعلق تعليقات ربي يبارك، والاقارب ما كانش ما يعلقوا، وبعض الزملاء لا تعلق، يشوفوا ويعدوا. علاه يدل على شيء بلاش، هذا بلاش. تجيو الناس تحبوا الناس يكونوا معاكم ويكملوا معاكم، ربي يجيب الخير. المهم خواتاتي بارطاجيو الفيديو كما قلت لخواتاتي، ما نبخلوش بعضانا، والنصيحة تكون بظرافه، ما نجرحوش بعضانا. الملائكة يسجلوا الخير ويسجلوا الشر. ما تستهونوش بالذنوب، الذنوب الصغيرة كي تكثري تولي تصد عليك الخير، même صغيرة وانت تبالك صغيره، ما لا ما تخلوش الخير يصد عليكم. بارطاجيو، عاونوا، وحنا معاكم ان شاء الله. خواتاتي شجعونا، يعطيكم ربي يفتح عليكم ان شاء الله ربي ابواب الخير، وانتم نويو برك، نويوها هكا كيما قلت لكم وراح تدي. وخطره هذوك مادام عاد فيها ارزاق وفيها اجر تاع دنيا، فيها استفاده في الدنيا، هذه القنوات والمنصات الاعلامية فيها استفاده تاع دنيا وفيها اجر الغدوه، علاه نبخلوا رواحنا؟ انا كي نحل قناه، نحل اي قناه، ندير تعليق، ندير اعجاب، ندير partage. وعلاه نبخل؟ ما مادام فيها خير علاه نبخلوا بعضانا؟ هاي خي باطل بلاش. انا حليت ومضيعه شوي وقتي، خلي على الاقل نربح في حسنات. خواتاتي اترككم في رعاية الله وحفظه، فرجه طيبة رائعة للجميع. ربي ان شاء الله لا ممكن نزيد فيديو، ربي ان شاء الله لا يلحقنا رمضان ان شاء الله نكونوا من الاحياء، ويقدرنا ربي يمدنا بالقوة ان شاء الله وبالامكانيات والظروف المساعدة على صوم طيب مبارك يتقبله الله يا ربي، وأعمال صالحة إن شاء الله ربي يحضرنا عليه ونكونوا من الأحياء يا ربي اللهم. والدعاء هذا اخواتاتي ما تنساوش، ما تنساوش، اني ننصح فيكم. اللهم عافنا في ابداننا، اللهم عافنا في اسماعنا، اللهم عافنا في ابصارنا. ما احييتنا واجعله الوارث منا يا ربي. هذا الدعاء مليح لنا بزاف، حنا نغفلوا عليه. والذكر في اي موقع، الذكر ويدير البركه. لبستي اذكري الله، بسم الله. هزيتي راح طيبي، جبتي الرزق اللي عطاك ربي راح طيبي، بسم الله، ربي يبارك لنا في الرزق تاعك وفي النعمة تاعك وحفظها من الزوال. خرجتي ادعي، ادخلتي ادعي، هزي، المهم لبستي ادعي، رقدتي ادعي. الدعاء مليح خواتاتي، والذكر تاع الله ويجيب البركه. ما تنساوش خواتاتي. مرة اترككم في رعاية الله وحفظه، فرجه طيبة رائعة للجميع. اللهم احفظنا جميعا بحفظك الكريم، امين يا رب العالمين.